Gâteau au chocolat مع واحد الطبقة من الفوق ديال la ganache. باش غنوجد البسكوي غنحتاج ل5 ديال البيضات، سكر ال vanille، السكر، وغادي نخليهم يتضربوا. غادي نزيد معلقه صغيرة ديال القهوة سريعة الذوبان، الدقيق والكاكاو غادي نغربلهم. من بعد ما غربلتهم غادي نحركهم هكا شوية باش يتخلطوا مزيان. منين ولا البيض طلع فحال هكا فغادي نضيف الدقيق والكاكاو على 3 ديال المرات، وانا كنحرك من التحت للفوق باش ما نهرسش داك البيض. فما تكبوش الدقيق في مرة كيف ما قلت لكم، ديروا على 3 ديال المرات ولا جوج. الفران يكون مسخن على 180 درجه. غادي نخوي هذا الخليط في moule اللي يدخل الفران وندخل ال moule الفران. فبالنسبه la ganache فغادي نحتاج الشكلاط الكحل و la crème liquide تكون سخونه، وكنبدا كنحرك حتى كتولي فحال هكا. البسكوي من بعد ما طاب تقريبا كياخذ داك 20 دقيقة في الفران، فكنسقيه مزيان مزيان بالحليب، تقدروا تسقيوه حتى بالقهوه. كنخوي فوق منه la ganache اللي كتكون بدات شوية كتدفى، ما كتكونش سخونة بزاف بزاف، كنخليها كتقبط في راسها شوية، عاد كنزيد هاد الدويرات هكا بالشكلاط الابيض. Sinon الا كانت سخونة فغادي يهبط لتحت. كنزيد نقطة ديال دويره اخرى ديال الشكلاط الكحل، وكنبقى كندور هكا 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 هكا، فغادي تستمتعوا مزيان الا درتوه. خليوه يبرد مزيان مزيان قبل ما تقطعوه، وبالصحه والراحه، والفيديو جديد ان شاء الله.